شكرا، تريليون شكر لكل من سأل عليا وهاتفني وكلمني على الخاص وسأل على صحتي. يرحم والديكم، والله اللي مرضكم، والله اللي يثقل لكم عذاب. ومرحبا والف مرحبا بكل ضيف جديد انضم لعيلتنا، ان شاء الله تراو منا كل خير. العاشق في النبي صليوا عليه. عسلامة يا أهلي يا أحبابي يا أصحابي، مرحبا بكم في مطبخ مقتبسات حبيبة. رجعت لكم بعد غيبة طويلة بسبب المرض الحقيقة، ومن بعد جاو الامتحانات. اليوم باش نطيبوا مع بعضنا شبتية. شبتية هو اختصاص ساحلي، لكن الناس كل ولات تعمل فيها. هي نعملوها خاصة فصل الشتاء، خاطر تبدا الخضرة جديدة وفرشكة. نحطوا فيها اللية كيما شفتوني هاكا نهرس فيها. من بعد الحمص زادة نقسمه على 2 هكا ونحيلو القشرة متاعو باش يفيسع ما يطيب. والمعدنوس نقصوه جويد جويد بالطريقة اللي قاعدين تشوفوا فيها، هو والواحد هو والسلق، نقصهم هكا بالطريقة هذيك جويد بالكدا بالكدا. ونزيد زادة نعملو تو تشوفوني الحمد لله بعد معناها هذاك ما غسلته بالكدا وشيحته، نقصو جويد هكاك بالطريقة هذه. ومن بعد نزيد زادة نعملو بهذيك لين معناها يولي تري تري. ونقص معاه البصل، ربطة كاملة متاع بصل أخضر هذاك متاع الشتاء زادة، نقصو جويد جويد ياسر. وإذا كان في حاجات تقعد معناها خشينة نحيها. ونزيد معاه شوية شبت واللية والتوابل، هريسة عربي، حبق، فلفل زينة، كركم، ملح، كروية وتابل، الكروية وحدها والتابل وحده، وفلفل أكحل. هذه هي الفيحة متاع. وفما اللي يحب يزيدها النعناع زادة، لكن أنا نحط الحبق. وإذا كيما تعرفوني ديما الحاجة متاع المحشي ديما نحطها تتداخل مع بعض. بطاطا، كعبة بطاطا مبشورة، وهذاك الحمص اللي يتوني شطرته على 2. وكيما تعرفوا تعودتوا بيا الحاجة المحشي ديما مع البصل، نفوح الفيحة الكل مع البصل باش تتبنين بالكدا. ومن بعد نزيد الخضرة متاعها. توا باش نزيد المعدنوس والشبت يا ربي السلق اللي ريتوني هاكا في الصحن هذاك واحد، واللي ريتوني زاد قصيته بالكدا بالسكينة. ومن بعد بكل هذيك اكل بالكدا اللي نعمل بها الخضرة تردها لي طرية ياسر وتسهل الحاجة كي نعملها، ما تجيش خارجه كعبه الخضرة، ما تجيش خارجه، تجي معمولة بالكدا مقصوصة بالكدا. وبك هذيك توا باش نزيد السميد. السميد نزيد شطر احرش وشطر متاع خبز، ونحطه بالكدا يتداخل في الخضرة. الحمد لله ما تبداش مبلوله الخضرة خاطر شيحتها بالسوروز، يتداخل بالكدا السميد هذاك في الخضرة في الحشيش معناها بالكدا بالكدا بالطريقة هذيك. نقعد ننزل بالكدا حتى لوين يتداخل السميد الكل في الخضرة، يتشبع بالخضره هذيك على مرتين هكا. نبدا نزيد بشوية بشوية حتى لوين نكملوا بالكل. ذاك علاش حتى ال séquence هذه خليتها لكم الكلها، ما قصيتش منها باش وريتكم قداش يستهلك وقت باش تتداخل الخضرة الكل فك السميد هكايا يتشبع السميد بالخضره. وتوا نزيدها الفيحة هذيك اللي البصل وكل الفيحة الكل مع بعضها والشبت هذوكم الكل نحطوهم مع بعضهم مع الخضرة هذيك. ونزيد نعاود نرجع نرفس بالكدا بالكدا بيديا بالكدا بالكدا حتى لوين الفيحة هذيك متاع البصل المفوح تتداخل مع اكل الحشيش الكل. توا باش نزيد بيضتين، بيضة الأولى والبيضة الثانية فقط. هذا ايش يحتاجوا. انا حطيت 3 ربطات معدنوس وربطة سلق وشوية شبت وربطة بصل. هذوكم الكل توا حطيتهم كان بيضتين زاده، واحدة كبيرة الحجم وواحدة متوسطه الحجم. وتوا هذوكم بالكدا ننزل عليهم هكا زاده بالكدا حتى لوين يتداخل البيض في الخليط الكل. ومن بعد لازم نخليهم يرتاحوا شوي. نجرب الساعة هكا كعبوره بيدي هكا باش نشوف معناها. مدى التماسك نتاع الواحد السميد في الخضرة هكاكا. ومن بعد نخليها ترتاح نص ساعة العجين هذيك الكل، الخليط هذاك نخليها ترتاح نص ساعة باش يتشبع السميد بالخضر هذيك والفيحة هذيك. توا بعد متشبع توا ناخذ معونة فيها شوية ماء نبل يديا ونبدا باش نخرج الكعابر هذوك. في نفس الوقت انا حطيت الزيت يسخن على الغاز، نار جويده مش قوية، خاطر راهو فما حكمه في القليان، تو من بعد نحكي لكم عليه. نقعد هكاكا نكعبر في الخليط حتى وين تحصل على كعبوره عالية ومتماسكه. هذايا خاطر اللي باش نحضروا باش نطيب بيه من بعد، باش نطيب بيه مونه من بعد، مش يتكرش هكاكا. هذا تقليه حجمه كبير، نحضر كعباتي في صحن، ومن بعد توا باش نمشي، وهذا اللي قعد توا باش نمشي باش نقلي. بدينا باش نقلي، كيما قلت لكم الزيت ما يبداش سخون ياسر وما يبداش بارد. الكعبة الشبتية ما لازمهاش تتحرق من برا، خاطر الخضرة كي تتحرق من برا تمرار، فيها المرارة تولي. ونقليها نصف قليل، معناها juste باش تتماسك هكا هو، خاطر انا من بعد باش نطيبها، من بعد هي باش تطيب في المرقة. نتحصل على كعبات الشبتية مستخضرين، معناها لونهم مش أكحل من البر، وهكاك تكون طايبة من البرة ومن الداخل باش تكمل تطيبها. الوجبة اللي باش نطيبها بها، نجمو نطيبو بها كسكسي، نجمو نطيبو بها مرقة جلبانة ولا مرقة بطاطا، حسيرو تجي بنينة بنينة. تجي خشينة هكا باش نطيبو بها بنينة بنينة بنينة، تجي بها أكلة بنينة بنينة بنينة. وهذه تجي جويدة السميد متاعها فاقلها. هذه الأخرى جبديتنا. like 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 like. شفتوها من الداخل كيفاش تجي هاي، هاي هذيك تتاكل طايبة خاطرها بنينة، كل شيء فيها طيب. par contre هذه لازم تجيب باش تجيب السميد اللي فيه هذاك والحمص وكل شيء. توا الفيديو قبل، نحبكم برشا برشا، ربي يحفظكم ولا يمرضكم، وحافظوا على رواحكم، جاية مدة باردة ياسر. bye bye بسلامة.